السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة شيوات ووصفات مع سناء. فيديو اليوم عبارة عن مشروب طبيعي لعلاج السعال أو الكحة، سواء كانت جافة أو رطبة. هذه الوصفة سهلة وبإذن الله معالجة عن تجربة. بلا ما نطول عليكم، ننتقل الآن باش نتعرفوا على مكونات هذه الوصفة. بسم الله على بركة الله. المكون الأساسي في هذه الوصفة هو زريعة الكتان أو بذور الكتان اللي كتكون على هذا الشكل. زريعة الكتان غنية بالألياف والمعادن والبروتينات والأوميغا 3، والفوائد ديالها لا تعد ولا تحصى. طبيعة الحال زريعة الكتان ما كتغسلش، وإنما فقط كنمسحوها. غادي ناخذ القليل من زريعة الكتان وغادي نطحنوها. ما غاديش نسحقوها بزاف، انما غادي نخليوها شويه مهرمشه على هذا الشكل. غادي ناخذ فقط الكميه اللي غادي نحتاجو ونطحنوها، لان ما يمكنناش اننا نطحنوها ونحتفظوا بها مده طويله، لانها كتولي ماده سامه. وطبيعه الحال راه زريعه الكتان راني ما حمرتهاش، غادي نستعملوها كما هي. غادي نحتاجو معاها كاس ديال الحليب يكون ساخن. انا عملته على النار وخليته حتى طلع فيه الغليان. ضروري ما يكون الحليب سخون مزيان. غادي ناخدو ملعقة كبيرة من مسحوق زريعة الكتان وغادي نوضعوه على الحليب. غادي نحرك مزيان هاد العنصرين حتى تندمج مع بعضياتها. هاد المشروب الساخن كيعمل على تدفئة الجسم وكيعطيه الطاقة. بالنسبة لطريقة الاستعمال، غادي ناخدو هاد الكاس الحليب وغادي نشربوه وحنايا في وسط الفراش ديالنا، يعني حتى نبغيو نعسو عاد نشربوه باش هكا نستافدو من المنافع ديالو. نحاولوا اننا نتبعوا هاد الوصفه واحد المده ديال 3 ايام باش ان شاء الله تكون النتيجه مرضيه. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه وباذن الله تخلصكم من السعال والبرد. والله يشافي الجميع يا رب. الى عجبكم فيديو اليوم ديروا لي لايك وشاركوه في القناه باش توصلوا بالجديد، وشاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده. شكرا لكم على المتابعه. الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.